الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد. في هذا الفيديو إن شاء الله كومون تيستي، نشوفو كومون تيستي لي كومبوزون إلكترونيك لو بون دو كريتز. هذا هو داك لو بون دو كريتز شي خارج من السن. هنايا البليس، هاد الجوج هادو لي فيهم جوج هنايا الالتيرناتيف والبليس. هذا الجهة بوحدها وهذه الالتيرناتيف وهذه الواحد الموان ناقص. هذه الجهة نيجاتيف وهذا الالتيرناتيف وبليس بوزيتيف، وهاد دو وهذه ناقص، هذا واحد، هذه التيرناتيف وواحد هي ناقص نيجاتيف. دونك في هذا بارتي نيجاتيف هذه وهذه التيرناتيف وبليس، التيرناتيف او موان واحد. هاد الجهة هادي نيجاتيف وهادي بوزيتيف. لو بليس لي دو التيرناتيف، هاد الجوج هادو الوسطاني التيرناتيف. اي لو نيجاتيف، لو نيجاتيف هو هذا، لو بليس هو هذا، لو بليس هو هذا. لي دو التيرناتيف هما هادو، هاد الجوج هادو. اي لو نيجاتيف هو الواحد ناقص. إذا بغيت نتيستي اش غندير؟ غنجي هنايا ميزيغ لي دو التيرناتيف افيك لو ديود، غنعبر دوك جوج سميتها، هاد جوج التيرناتيف غنعبر هادي وهادي، ها هما هنا شتيهم. il doit me donner une résistance infinie، تعطيني واحد دو التيرناتيف. عاوتاني اش غندير؟ renverser la mesure avec deux coordonnées. غنقلب، غنعاود عاوتاني العبار ديال هاد لي دو كوت تاعهم، هاد الالتيرناتيف. غندير الموان هنايا في هاد البلاصة هادي، والبليس غنديرو في هاد الالتيرناتيف الآخر. il doit me donner une résistance infinie. قلبتهم خاصها تعطيني une résistance infinie. دونك هاد الالتيرناتيف خدامين. غنمشي لهنايا، غنمشي لهنا، غادي ندير البليس في الالتيرناتيف، البليس ديال الميتريكس. دائما كنعبر بالديود بليس، لو بليس دو ملتيمتر سيغ لو التيرناتيف. غنديرو في الالتيرناتيف، يعني البليس ديال الملتيمتر غنديرو هنا، البليس ديال الملتيمتر غنديرو هنا، غنديرو في هادي. شتيها هاد الجوج هادي ياك، ها هي هاد الالتيرناتيف، لو بليس ديال الميتريكس سيغ الالتيرناتيف الاولاني، و لو موان سيغ لو بليس ديال هداك سميتو، فهمتي. هاد الجهة بوزيتيف غنعبرها، غندير هذا، غندير البليس في الالتيرناتيف هنايا، و الموان ديال الميتريكس غنديرو في البليس ديال هادي. اش خصو يعطيني؟ خصو يعطيني اون ديكلاراسيون. تعطيني هنا اون ديكلاراسيون. شتيها لا بارتي بوزيتيف زائد دو بليس. هاد بليس الالتيرناتيف الاولى، جو في تميتر لو بليس دي ملتيمتر سيغ لو بروميي التيرناتيف، الالتيرناتيف الاول. البليس ديال المليمتر غندير الالتيرناتيف الاول، و سيغ لو بروميي التيرناتيف هذا. اي لو ميزيغ اي لو موان، الموان هو هذا ديال الميتريكس، غنديه جو في sur la partie le plus des ponts de Cartez. Il doit me donner une déclaration. C'est une déclaration. Plus ديال هذا سميتها درتو في سميتها في الالتيرناتيف، والموان ديال الميتريكس درتو في البليس. عاوتاني غنقلب هنايا، اش غندير؟ غندير هنايا البليس ديال الميتريكس، بليس ديال ملتيمتر غنديرو في زائد ياك، و الموان غنديرو في الالتيرناتيف. يعني هاد الجهة لا بارتي بوزيتيف، يعني هاد الجهة هادي، هاد الفوقانية هادي لا بارتي
غوت. اش غندير لك هنا؟ جو في ميتر le plus du multimètre sur le plus des ponts crêtes et le moins du multimètre sur l'alternative. Il doit me donner une résistance infinie. خاصو يعطيني هنا une résistance infinie. دونك هاد البارتي تنينا منها. غنمشي ندوزو لهادي، غنمشي لهادي البارتي نيجاتيف. نيجاتيف هي هادي، هاهي هادي فيها نيجاتيف واحد وهادي فيها جوج. غادي نحط البلوس في الواحد في النيجاتيف والموان في الالترناتيف. خاصها تعطيني اون ديكلاراسيون. غادي نقلب عاوتاني هنا، غندير البلوس ديال الميتريكس في الالترناتيف، غندير لابارتي نيجاتيف، بلوس في لابارتي الترناتيف، والموان غنديرو في البارتي نيجاتيف. خاصها تعطيني ان ريزيستونس انفيني. هنايا اش قالك هاد الاولانية هادي، je vais mettre le plus du multimètre sur le moins des ponts crêtes et le moins du multimètre sur le négatif. Il doit me donner une déclaration. ستعطيني هنا 500 ولا شي حاجة. وهاد الثانية هادي اش قالك هنا؟ je vais mettre le plus sur le négatif et le moins du multimètre. Il doit me donner une résistance infinie. بمعنى أن هنا قالك هادي هنا غدير البلوس ديال المليمتر في لو نيجاتيف في هذاك سميتو هنايا في هذا، والنيجاتيف ديال الناقص ديال المليمتر غديرو في سميتو في الالترناتيف. وهنا غتقلب، خص يعطيك هنا ان ديكلاراسيون. هنا خص يعطيك ريزيستونس انفيني. بلوس ديال المليمتر غدير الالترناتيف، والموان ديال المليمتر غديه نيجاتيف لهاد البارتي نيجاتيف اللي هي هادي، هاهي هادي وهادي. دونك هذا هو كيفاش كنتيستيو هاد بون دو كريتس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعام وأنتم بخير.